مشغولين وبنجري ورانا وحاجات كتير قوي كده، والريل لازم يبقى اقل من 90 ثانيه يا اما ما حدش هيشوفه عشان ما حدش فاضي عشان ما حدش لاحق. ايه الفرق ما بين ان انا ابقى مشغول وان انا ابقى منتج؟ يبانوا نفس الحاجه بالظبط بس هم احساسهم مختلف خالص. اولا ان انا ابقى منتج ده له هدف، ده له وضوح، ده له احساس بالتقدم. ان انا ابقى مشغول عادة بيبقى معناه ان انا هربان من احساس جوايا مش عايزه اواجهه او مش عايزه اتعامل معاه، فبشغل نفسي بحاجات حياتيه تبان مهمه جدا جدا وانه ما ينفعش حد يعملها غيري او ما ينفعش تتعملش اصلا. راجع نفسك في انت بتجري علشان انت هربان، انت مش عايز تواجه ايه اللي مضايقك، ايه اللي تعبك، ايه اللي منكد عليك، ايه اللي قبضك، ايه اللي محسسك بفقدان الشغف او القلق او الخوف، ولا انت منتج فعلا ان انت بتيجي في اخر النهار تحس انه انا انجزت، انا تقدمت ولو سنتي واحد.